جدر نثري اللي بالعرضية الصناعية، مطعم يقدم الأكل الكويتي بأعلى جودة وبأحلى طعم، لكنه سوى أكلة من تأليفه سماها المدمرة، وما راح تاكلها أو تلاقيها إلا عنده. طعم جديد بنكهة غريبة ولذيذة، أول ما تفتح بتهف عليك الريحة الخنينة. لحمهم يومي fresh، شوف شلون ذايب زقرت. والسر بهالصوص اللي معاه، لازم تطلبه وتزيد لأنه إدمان. يا سلام، تقدرون تطلبون المدمرة بالدياي بعد، ويكون مع أي طلب باقي الأمور من مرق ومعابيج وخضرة، لكن لذاذة هالصوص يخليك ما تاكل غيره. يستخدمون دياي اليوم وعندهم توصيل. هذا برياني الكاجو، هم طبق خاص فيهم ومن تأليفهم، اكل بيدك أو بالقفشة ما تفرق. والسر بعد بصوصهم هذا، غرق الأكل منه واندف. ونصيحة لا تطوفون هالطبقين، واحد يحشم المعدة وواحد يترس العين. والسلام.